عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن أشهر المساجد الأثرية في مصر والعالم الإسلامي، ألا وهو الجامع الأزهر. جامع الأزهر هو أهم مساجد مصر على الإطلاق، وأحد المؤسسات والتاريخية لنشر وتعليم الإسلام. كذلك يعني هو من أشهر المساجد الأثرية في مصر والعالم الإسلامي، وجزء يعني كبير من مؤسسة الأزهر الشريف بيعود تاريخ بناؤه إلى بداية عهد الدولة الفاطمية في مصر، بعدما يعني جوهر الصقلي عندما فتح مصر سنة 969 ميلادية حاول أنه يؤسس القاهرة وينشئ فيها قصر كبير. أعد القصر ده، يعني جهز القصر ده لنزول الخليفة المعز لدين الله. وفي أثناء إنشاؤه للجامع الأزهر كان يعني أنشأه ليصلي فيه الخليفة وليكون مسجدا جامعا يعني للمدينة، يعني مسجدا للمدينة حديثة النشأة، يعني مسجد يعني ايه منا مثلا ان هو مثلا يعني يقيم فيه ينشر فيه التعليم الإسلامي، وبرضه ليصلوا فيه وينشروا فيه ايه المذهب، معهدا لتعليم المذهب الشيعي ونشره. فبدأوا في بنائه يعني في سنة 970 ميلادية، وأقيمت فيه أول جمعة في رمضان. أقيمت في جامع الأزهر أول جمعة فيه في رمضان سنة 361 هجرية و972 ميلادية. كان يعرف بأنه بجامع القاهرة. في بداية نشأته كان يعرف بجامع القاهرة، رغم ان رغم من الاصلاح والترميم اللي توالت عليه على مر العصور، فغيرت كثيرا من معالمه الفاطمية، الا انه يعد انه هو اقدم اثر فاطمي قائم في مصر. واختلف المؤرخون في اصل تسمية هذا الجامع. انا نسيت والله. فالفاطميون سموه بالأزهر تيمنا بفاطمة الزهراء ابنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. كانت النهاردة جولة سريعة من داخل جامع الأزهر الشريف، أتمنى تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.